حيت على بركته. معكم مستر الياس. فيديو خفيفة وقصيره على واحد ال publicité يا محاينك داتها الحليب ايبو، واللي هي هاد ال publicité. لو كان ما تحطش فوق الطابله راجلك راح يتقلق، لو كان يتقلق راجلك راكم رايحين تداوسوا، اذا داوستوا تغيضك عمرك وتروحي لداركم، كي تروحي لداركم راكي رايحة تتلقي، ما تخليش روحك تلحقي حتى الفلاح. لا لا لا، بس انا la première fois نشوف واحد يطلق مرته على جال ال jus. شفت واحد يطلق مرته على جال ما غسلتلوش حوايج، على جال ما قامتش بدراري، mais على جال ال jus حبيبي هادي ما حصلتش. كيما على بالكم les jus تاعنا حاج موسى موسى الحاج، يعني كاع معمرين ب l'acide. donc لو كان نتبعوا la réflexion تاع هاد la pub رايحين نخرجوا بهاد العفسه. الو، واش طيبتي؟ frites omelette؟ يا قلت لك طيبي omelette frites. نقول لك حاجه، من اليوم راكي مطلقه، c'est bon. والله غير كارثه. ما تحيرش لو كان في les publicités الجايين واحد يقتل مرته على جال قهوه. المهم هادو اللي داروا هاد la publicité يا محاينك راهم يمدوا les idées للرجال باش يطلقوا نساهم. المهم حبيبنا، الا حبيت تطلق مرتك صيب لها سبه بال jus وخلاص، كان ni vitamine ni والو. هاي لك الفايدة اللي يخرجوا بها من هاد ال publicité، والله غير تبقى حاير. هذه راهي السنترال تاع الفكرة اساسيه. وزيد لو كان روماركيتوها، المراة كي راحت عند يماها راهي شغل راقده، ما راهيش تبكي. يا ال réalisateur قولها au moins تسيل دمعه. ايه راني فاهم، باش ما تخسرش الماكياج. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالها كده. وما فكرتكم والو هاد ال publicité؟ انا فكرتني في هاد la scène. انايا كي تجيب لي كاس ماء تاع الروبيني وتقول لي مدام هاتي Vichy، ça me fait rêver، تجيب لي ربي اللي راني voyager. donc madame، لو كان سربيتي له تشين وقلتي له هذا ال jus تاع كسكس. donc madame، la prochaine fois كي تسربي لراجلك قولي له هذا ال jus تاع كسكس. يا اخي حلا يا اخي، déjà دار الشرع راهي معمره ب les affaires الجيحين، زيدوا دوكا affaire تاع طلاق على جال ال jus، يا سلام. المهم الحباب، ربي يجيب الخير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Listen to your heart, keep your quiet and be.